الشعر الشعبي المرحوم زاير الدويش عنده بنيه، فهي بنيه بلغت سن الزواج. قدموا لها اثنين من الصدف العجيبة انهم اثنينهم شعراء يكتبون الابوذيه بشكل جميل. فقال لهم انا راح اعطي بنتي للي يكتب ابوذيه يقول بحبه الها ياهو الاقرب، يعني ياهو الاول، ياهو اللي يحبها اكثر، ياهو اللي يحبها من وقت الاول، يعني اول باب هو ياخذها. فكتبوا كل من ورقة وقلم، واحد قال لاني، قال له قول ايش قلت؟ قال له قول يا زاير عاين العلتي ورمها كبير وما يخف عنها. ورمها. ورمها احبها بيوم وهي تحبي. ورمها. ورمها وهي تحبني وانا يلولون بيه. الله. قال له من زمان. الله. قال له وقف وقف لا تحكم، خل احكي انا. قال له احكي. قال له انا شمجبل جبلت تصير يدها. انا شمجبل جبلت تصير يدها محتني وخلت على الراس. يدها. يدها احبها بيوم ابوها بظهر. يدها. يدها وهي تحبني وابوي بظهره بين. الله الله. قال له قبحها. شاله.